ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الطعابه والحلاوه دي؟ اقسم بالله، ايه الاكل ده يا كباب؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ انتوا بتشربونا ايه يا جدعان؟ يو رزوقة معكم، رجعنا حلقة جديدة من حسابات وعقابات. جولة فيتا، جولة فيتا. الحق كيما ريتو اول في l'intro، l'attaquant ات قاموا باللي عليهم. الحق l'attaquant ات قاموا باللي عليهم، défenseur ات هما اللي عوجونا. donc جولة فيتا جبنا 78 points، 78 points. L'attaquant ات جابوا مليح، هالاند capitaine نا، خو بيدرو اللي جبناه خمراني مشي مليح، جوتا، ساكا، بالمر، اللي تحب عليهم انت كل موجودين، جوهم باهي، mais défenseur ات هما ما يمشوش معنا. donc changement اتنا الجايين باش يكونوا كلهم défenseur ات. juste باش نحكي على ايزي، ايزي وايزاك، باش نحكي عليهم زوز. ايزي وايزاك يلزمهم فرصة اخيره. نقول لك ايزي اكثر joueur شاط على المرمى، شاط 12 شوطه، جاب كورة على ال barre وما مشيتش معاه. donc انا نفهمك كي تحب تسيب وانت كل شيء، تقول لي ايزي ما شريته ب 7 مليون ومش قاعد يقدم كل شيء، ياخذ فرصة اخرى ايزي. بالنسبة لايزي وايزاك و surtout واتكينز وايزاك، هذوكم انا نعرفهم سنين نلعب، يستناوك تبيعهم ويماركيو هاتريك، يوليو صلاح، يوليو سون، يوليو هالاند، يوليو تحب عليه. dédicace ها اش قاول لك؟ ها شفت كيف ما نساكش. donc بالرسمي يتحولوا. donc عندك ايزي، ايزاك، واتكينز، كان عندك يزيدهم جولة ولا زوز، اصبر عليهم. sinon مثلا surtout ايزاك، ايزاك كان ما عملش rendement الجولة الجاية بيع. ايزي كيف كيف، كان ما عملش rendement جولتين جايين بيع. هذه juste grosso modo على الجولة الفاتة. تو باش نحكيو تشكيلتنا للجوله الجايه، الجولة الثالثه. باهي، بالنسبة لتشكيلتنا باش نحكيو على حاجتين: باش نحكيو على تشكيلتنا احنا العاديه، باش نحكيو على joueur ات رخاص ويتخمم فيهم مستقبلا، خاطر surtout انا رينا جولتين الاولى بدينا نفهم شكون الباهي، شكون الخايب، شكون باش يزيد علينا وشكون باش يضرنا. donc بالنسبة لتشكيلتنا احنا عملنا deux changements: جبنا مدافع بلاصة كاستاني، كاستاني طلع مش باش يلعب، وجبنا gardien ثاني، جبنا gardien ما يلعبش، وبعنا دين هندرسون خاطر ظاهره شقاقه كريستال بالاس، défensivement ظاهره شقاق. donc شنو نبدا لكم؟ في حراسة المرمى باش يكون معنا gardien تاع تشيلسي سانشيز، هو ال gardien تاعنا كان الثاني pratiquement. الحق خاطر ال gardien اللي عندنا هذاك اش عندنا معناتها كل. donc بالنسبة لك انت كان عندك اي واحد غير سانشيز هذاك هو الصحيح، ما ثم برشا choix اخرين، اما احنا حاليا عندنا سانشيز، donc باش نكملوا معاه. بالنسبة للمدافعين باش يكون عندنا ثلاثة اللي هما كونسا contre ليستر. بالنسبة لاستون فيلا مازلت ما عملت حتى clean sheet، ليستر عندها هجوم مش خايب، donc ماهيش سهلة لك الدرجه، mais quand même في الاطراح الموجودين ممكن من اسهل ما ثم. donc كونسا contre ليستر choix مو معقول وممكن كان عندك كونسا. بالنسبة للمدافع الثاني شو يكون؟ نيكو ويليامز. يا خويا اسمعني، ما تجيبوش برشلونة نجيبو انا، اه تحكي ليش نيكو ويليامز نجيبو انا، ما يخرجش من بيتي، ما يخرجش من داري. donc نيكو ويليامز يكون معنا. الجولة اللي فاتت كان تالق بالباهي، يجيب clean sheet ات، surtout انه match contre وولفز. وولفز ريناها اول راح ماهيش طياره، صحيح contre ارسنال وتشيلسي، mais بصفة عامة ماهيش طياره. donc نوتنغهام défensivement واقفة مليح مليح، واقفة مليح مليح، عندها match contre وولفز. بالنسبة لنيكو ويليامز يلعب على اليمين arrière droit، ينجم يقدم، ينجم يعمل assist ات، كيما surtout انه ياخذ bonus. donc هذوما كلهم اسباب تخلينا نجيبوا نيكو ويليامز. وبالنسبة للمدافع الثالث هو دان بيرن، pratiquement اختارناه خاطر ما عندناش شكون في البنك. في البنك باركو خرج، باركو زايد زايد نبيعوا فيه، زايد نبيعوا فيه خاطر بربع سوم وما نسحقوش معناتها، وكوانسا اللي امسح ميت هذوك في ال banc. donc عندنا ذوما ثلاثه. بالنسبة لوسط الميدان، وسط الميدان عندنا ساكا، جوتا، بالمر، ايزي وروجرز. باش نحكيو عليهم بالواحد بالواحد. بالنسبة لساكا، ساكا contre برايتون في الامارات، رينا attaque ارسنال. بالرسمي ارسنال كل ما هو تنشيط هجومي بالرسمي راهو يتعدى على ساكا. ساكا هو المسؤول على التنشيط، هو المسؤول على ال passe ات ال directes، هو اللي يكسر ويشوت، هو اللي يعطي ال assist، هو اللي يعطي ال pré-assist. بالرسمي ساكا هو منبع ال point ات تاع ارسنال، المنبع. اي point يجيبها هافيرتس راهو ساكا مسؤول فيها، اي point يجيبها اوديغارد راهو ساكا مسؤول فيها. donc ساكا normalement يكون اهم joueur في بربي. لحظة ولاد، خلينا نشوف البونتو. طبعا بونتو كسحت مركز. en tout cas لا على هكا نجيب لكم تحليل وبونتوات فرد الوقت. بالنسبة لجوتا، جوتا contre مانشستر يونايتد ماهيش احسن حاجه، اليونايتد ماهيش احسن حاجة حاليا، surtout défensivement. حق défensivement تعبه شويه، ما في بلادها، ما في بلادها. donc جوتا لا عندك صلاح عندك جوتا. Simple ياسر، ما عندكش صلاح عندك جوتا، هذه ما فيهوش نقاش. Surtout انه جوتا يلعب axe، يلعب في l'axe، يلعب avant-centre ويضيع صحيح، mais الحق يلقى حتى كان مش but assist. بالنسبة للثالث بالمر، وبالمر راني انا نعرفه بالمر، انا دواه بالمر عندي، انا شفتوا 17 points اللي جابها الجولة اللي فاتت و but وثلاثة assists. برسمي بالمر choix ممتاز جدا ولازم يكون موجود. وهاكم ريتو تشيلسي، تقول لي لا نكونكو، تقول لي لا مادويكي، تقول لي حد، الوحيد المضمون في تشيلسي كاملة هو بالمر الوحيد. بالنسبة لل joueur الرابع هو ازيري، قلت لكم عليه باش تزيدوه جولة نصبروا عليه contre تشيلسي. OK، مانيش طالب منه برشا حاجات، mais quand même على جولتين ما عمل لي حتى شيء، donc طالب حتى but ولا assist، surtout انه défense تشيلسي ماهوش طياره. عندي سانشيز، كان ماركا ازي اهوكا مرحبا، كان ماركش ازي وعمل سانشيز clean sheet اهوكا مرحبا. والاخراني هو في الوسط هو روجيرز برجولي. باش نحكي معاك، كان تفرجت في اطراح استون فيلا، بصراحة مليابي، بصراحة dribble، باسيت، يشوت، ما يخافش، يلعب 90 دقيقه، ظهر اوناي امري معمر عليه 100%، وبالرسمي الاداء الباهي الكل يعمل فيه. قعد حاجة برك اللي هو توا juste البوانات اللي يجيبهم، معناتها البونتوات ولا اسيستات. معناتها vraiment راهو روجيرز من الاسواق سومو 5 ويتعمل عليه على الاخر على الاخر على الاخر. Donc روجيرز حطه في مخك، راهو choix رخيص و efficace surtout، وان شاء الله ان شاء الله l'efficacité قدام الجول باش تبدا معاه من الجولة الجاية. تشوف contre ليستر من الجولة الجايه، défense تاعها ماهيش احسن حاجه. بالنسبة لل attaque باش يكونوا عندنا ايزاك contre توتنهام، ماتش مش سهل، اما تاريخ توتنهام في ملعب نيوكاسل سان جيمس بارك، ملعب نيوكاسل سان جيمس بارك، تاريخ توتنهام في سان جيمس بارك اخر زوج تراح ظهر لي قبل 10 في اخر زوج تراح ايزاك عمل ماركا hat-trick normalement، hat-trick normalement، doublé doublé حاجة عامل. معناتها ايزاك توتنهام بالنسبة لي هي الشباك المفضلة نتاعو، يماركي برشا، وكيف كيف كيما ايزي الحق باش ياخذ فرصة اخيرة معنا، باش نزيد نصبروا عليه، شارينه برشا فلوس، donc نزيد نصبروا عليه. والاخير اللي هو البعبع السايبورغ المجنون اللي تحب عليه انت الكل، هالاند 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 هالاند. برجولي هالاند contre ويست هام ماهيش خايب ويست هام، لازم نكونوا واعيين، ماهيش خايب ويست هام، اما défensivement ماهيش طياره، offensivement باهيه، mais هالاند vraiment alors là توصل له كورة راه يحطها في الشبكه. راني نتفرج في القهوة المرة اللي فاتت، راه ثلاثة كور ثلاثة بونتوات، ماتش كامل راه ثلاثة كور ثلاثة بونتوات. Donc كانت هذه تشكيلتنا. بالنسبة للبنك راكم تشوفوا فيه، gardien بصوم 4 مش باش يرخص، اخترنا فيرجينيا، خو بيدرو في البنك. وبالنسبة لكوانسا وباركو على رواحهم، معناتها ممكن الجولة الجايه، تذكير، الجولة الجاية بين كوانسا وايزي وايزاك، واحد من هذوما الثلاثة باش يخرج الجولة الجاية. Donc كانت هذه تشكيلتنا. حاجة اخيره، juste الجوارات الباهيين الرخاص اللي ننصح بهم ينجموا يقدموا لك في الجولات الجايين بالكدا بالكدا. اول حاجة من برايتون ثم برشا، ثم ويلبيك وخو بيدرو، mais surtout اللي حاطين علينا عينيه مينتي. مينتي joueur الجابوني هذايا، الحق joueur بالرسمي باهي برشا باهي برشا، وسومو 5.5. Alors là titulaire، حركي مش normal، يتحرك برشا، يدريبل برشا، ما يخافش يشوت. معناتها مينتي ك choix ممكن، OK contre ارسنال الجولة ذي، mais الجولة الجاية contre ساوثهامبتون، donc مينتي choix يتخم فيه. بالنسبة للثاني هو سميث رو، حكيت لكم عليه من اول جوله. سميث رو هاك شفتوا الجولة اللي فاتت ايش يعمل، راهو سميث رو بالرسمي ما يخافش يماركي، موجود، معناتها سميث رو موجود. مشكلته وعيبه الوحيد انه ما يكملش 90 دقيقه، يلعب 70 دقيقه، يلعب 75 دقيقه، يلعب 50 دقيقه، mais احنا معناتها كان باش تجيبوا امريك فيه فك دقائق اللي باش يلعب فيهم. بالنسبة لميتوما باش نرجع لبرايتون 6.5 اولا، وزيد برجولية زوج ماتشوات ما بلانكيش واداء ممتاز برشا، نحكي في اداء ممتاز برشا. Donc ميتوما قاعد يرجع فينا في ايامات التالي وسنين التالي وكل شيء. Donc ميتوما ما نقولكش جيبو توا، خلي عينيك عليه تبعه. بالنسبة لل choix الرابع فايس، فايس تاع ليستر، choix gardien défenseur بربعه sûr مضمون يلعب. Bon خليه ولا 4.1 mais sûr مضمون انه يلعب. ليستر في الطالعين، في الثلاثة تلعب ليستر احسن واحده، معناتها احسن ابسويش واحسن ساوثهامبتون. Donc فايس ب choix تاع 4 هو ولا فيستغارد، الزوز 4 4، donc ك choix ممتازين وينجموا يخليوا لك فلوس. واخر joueur معانا باش يكون هو مادويكي، ما تنجمش مركز joueur hat-trick بالاداء الطيارة اللي عمله contre وولفز وما نحكيش عليه. Donc مادويكي اصبر عليه وكاهو، اصبر عليه وكاهو، خلينا نشوفوا كيفاش تشيلسي باش تلعب، est-ce que باش تكمل تلعب 4-2-3-1 ولا باش تلعب التشكيلة ما جات شيء 4-3-3 اللي لعبتها contre سيتي الماتش الاول. Donc مادويكي الحق surtout التفاهم اللي بينه وبين بالمر ممتاز جدا، قال لك هذا cold وهذا fire، معناتها مع بعضهم mix يجي. مش normal. donc مادويكي يتشاف، جوات بصفة عامه، جوات برايتون خاطر باديه بداية ممتازة جدا، كل ما هو ميتوما، كل ما هو مينتي، كل ما هو خو بيدرو، كل ما هو ويلبيك، وجابت avant-centre جديد نسيت اسمه. اما بصفة عامة عندك مينتي وميتوما، تبعهم راهم ممكن انهم يعملوا حاجه. donc كانت هذه حلقتنا. عندك شي كلمة اخويا غاديك؟ ما عندكش كلمه؟ كابتن سون. عندنا وحشي كابتن سون. glory glory مان يونايتد باش يشدوا ليفربول. قال لك ال glory glory مان يونايتد شدوا ليفربول. ضحكني ونختموا بهالنكته الجميلة هذه الكل. donc merci beaucoup ورزو جول.